DZ كيما شفتوا، درنا un petit tour في le magasin تاع Nature et Terroir، ما شاء الله، شفتوا بعينيكم. Bon, j'ai essayé de filmer بوخفاف parce que راني مقلق، عندي rendez-vous على 10:30. OK, donc سيت نفيلميكم بوخفاف، وكما شفتوا ال magasin يحل على 10، انا كنت غالط، كنت حاسب على 9:30، على 10 يحلوا. OK، وكما شفتوا عندهم زيت زيتون، عندهم des fromages، عندهم produits cosmétiques. المهم c'est des trucs bio، فاهم لي خويا؟ اللي يبغي les produits bio يجي هنا عند Nature et Terroir، ما شاء الله. وغادي يحلوا une fromagerie، يبيعوا غير les fromages، charcuterie. OK, ça fait plaisir، حاجة مليحة لبن عباس، والله حاجة مليحة. ان شاء الله نجي نفيلمي لكم، غادي يحلوا في juillet. OK, alors نهار اللي يحلوا، راني هضرت مع الشيره، قلت نهار اللي تحلوا قولي لي، انا نجي بعد نوريكم شوية تشوفوا le magasin اللي غادي يحلوا ان شاء الله باذن الله. يبيعوا فيه غير الفرامج واللحوم المجففه. OK، دينا عليهم زيت الزيتون، دينا عليهم تانيك basilic، انا نبغيه en salade، نبغيه، المهم فاهم. دينا عليهم reblochon تانيك، ما شاء الله. Donc la prochaine fois نعاودو نولو ان شاء الله. اليوم كنت شوية مقلق، سيت نوريكم شوية مخفف هكا. OK، غادي نطلعوا لوسط المدينه، راني vraiment مقلق، الجريه نحاني. شوية تمره عند خونا هنا، دا تمره شابه. السلام عليكم، راش هنا؟ صباح الخير. هذه وحدي. شوية تمره، برد الحال راه هنا خا climatiseur، oh ça fait plaisir. راش هنا خونا؟ Y a quelqu'un؟ Y a personne. صاحبي خي كي دايرة؟ كنت باغي ندي وحدي ونروح، كي دايرة؟ على بالي خويا انت ça va شوية، صحتك غاية؟ لاباس الله يسلمك. ça va وانت صحتك غاية؟ والله الحمد لله. تمره جديدة هذه نشوف فيها، كسموها هذه؟ العجوه تاع السعودية. صح، اعطيني خويا التمرة تاعنا تاع بسكره خويا. معليش. اعطينا من ديك الشابة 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 الشابة. صافي شوية؟ الحمد لله. والله الحمد لله. بريت شوية ولا برد الحال عندك؟ دركت عندك شوية هنا. ايه الحمى تاع اليوم، تاع الحمى اللي راهو بزاف. بسم الله، ندوقوا حبه. بصحتك. بسم الله وما شاء الله. سل خاصني رطال كيما مداري. قالوا بك غتبرق ولا بواطه؟ لا تقلشني يعني في بواطه، انا نبغي ناكل كي الشوكولاتة انا، راك فاهم، ناكل غير بالحبه. الله يحفظك. بسم الله. ça va شوية؟ ها انت غا كرام ناس بسكره. والله لاباس. سلمنا عليهم خويا ناس بسكره. حاول. حاجة شابه، top du top. وريني نشوف. مع السلامة. هي دي اللي من هذه. بسم الله وما شاء الله. اليوم راهم دايرين 44 degrés. لا والله. بالعباس، غليزان، سعيدة. اليوم انا الصباح خرجت 8 تاع الصباح 29 degrés. الصباح كان 29 29. واه لحم الحال خطره واحدة فاش لا ضربه واحدة. هذا الصيف وقته. سلكها غير الدار climatiseur والدار. مع اليوم partie تاع البوله. شكون اليوم؟ اي l'Algérie. l'Algérie خو، انا نتبع غير l'Algérie. كنا نتبعو شي شوية، سمطوها لنا بقنطوها لنا كاس افريقيا الاخرى هذه. Oui oui، ان شاء الله فيها خير. موريتانيا ما تربحهاش خويا. موريتانيا كنت ديرها لي سمبايه تربحها، صدقني فاهمش نحكي فيها بزاف والله نحكي لك صح. لي سمبايه تربحها. لي سمبايه شكون كانت في الاين فورما قصدي، مش لي سمبايه درك. لي سمبايه تاع دروك تربحها صدقني. لا فيها خير مع هذا. لا بالي بصح انا غير تبهديله هذا من بوركينا فاسو كيفاش انغولا ما نربحهمش. واعرة واعرة. 3 في 3 ماتش افريقيا، زوج ما ربحناش واحد. ايوا لا، فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله. زيد فيها 47، غادي يخصو غير 42. هيا toujours يدير لك البونيس تاع، والمتغربين كي يجوا ثاني كذلك التمر بالعباس، انا قلتها لهم. ربي يحفظك. كي يجي عند خويا هنا تاع بسكرة، التمرة ما تروحش ailleurs، باينة زعما. نعلق التمر. ها. هذا هو، راح نعلق. والله لا بالي، انا كي نجي كيما قال لك جاي غير صدفه، راني جاي déjà كنت عند هادو هنايا اللي عندهم maturité غادي. قلت لي. ما شاء الله كي هاي تدير حاجة شابه، الله يبارك. ما شاء الله، magasin كيما هكاك في مدينة سيدي بالعباس، انا en tant que عباسي ça me fait énormément de plaisir bien sûr. و la même chose المحل تاعكم ثاني، خوتنا تاع بسكره، كي نجي هنا par exemple على بالي بلي نشري غير التمرة هنا، تمره ومشتقاتها، تمره عندهم des fois يجيبوا زيت زيتون، يجيبوا كيقولوا هذاك الرب. صوالح التمر. صوالح تاع التمر، حاجة مليحه. donc هذه صلاح c'est un plaisir خويا، انتم ثاني يعطيكم الصحه، وان شاء الله ربي يبارك لكم في التجارة تاعكم خويا. ها والله نعطيك 50,000 شابه، عندك 50,000 كي دايرة هذه. ربي يحفظك. جاب هذه لهذه. اه والله الله يحفظك خويا، نهارك مبارك، شكرا جزيلا خويا، بارك الله. les DZ راه 11 و20، واحد الحمار راه هي محاينك غادي بوخفيف، راه جايبني غير داك الخوخ هذاك، راه جايبني الخوخ الحلو عند خونا حسين، داك الابيض الحسل ماشي خوخ، تحسب بحسل يا محاينك، ولا راه جايبني. ومن بعد نروح نجيب فيصل، نقدر طاكسي نجيب فيصل، نحط صوالح في الدار نجيب فيصل. وشي صباح الخير، كيف حسيت؟ اني ندي شوية تاع خوخ لا بغيت، اللي ديتها البارح هذاك اللي مليا. واه اخويا الحسن ماشي خوخ، حسن. بغيت تدي حبه بنان صح، دوك نوزع، دوك نقول لها يعطي وزن لك حبه، حسين وزن لها حبه بنان، تعطي حبه بنان، روح حبه ولا زوج. حرام يوم يجوا لي ياكلوا لي. حسن خويا هذا حسن، هذا ندي 2 كيلو direct. ما شاء الله. Oui خليني هكا. راك حلو ولا؟ voilà. دوك نعاود نهضر معاه، هضرتي مع الصباح. ديما درت 20. دوك نهضر معاه، دوك نهضر. حسن خويا صوالحي هنايا، voilà voilà، 2 كيلو هنا ونزيدو ندوي مونكو حلو، مانيش باغي نراطيه. voilà حسين، شحال المولوك اليوم؟ كاين 100 وكاين 130 و 100 100. واه شوفوا تاع 100 كي داير، عطيني sachet من تما حسين بشويه، هذا تاع 100 قلت لي. bien sûr هذا اللي دينا منه البارح. والله ما على بالي، ما ضاع. شحال حسين؟ شحال منه؟ cerises حب الملوك الملوك، هذا ديتها البارح حلو. 87 فهمني ها 35 هذيك 25. برقوق شحال راه حسين؟ برقوق كاين 35 كاين 40. 35 و 40. 87. واه 14 في 5 هي دي طرف هذه. شوية cerises دور طل 50. اي روح. وانا بالي مخرم الفول. direct هكا قاعد تخير انا بالحبيبات. طيب 47 ولا cerises راك فاهم. 90. شوية برقو نحطها مليا هادي. صباحي راني ماسكيهم هنا. دي استغفر الله ما عطيتك 100. شحال 90؟ هاكي حاجة. الله يعاونك. ونمشي مش حسين هذا. هذا ما فيهاش 30 ومش ماش بان. اقول لهم انت ما على بالك. هادي وحده بانه ماشي. الاخر روح الاخر روح. برقوق. شوية برقوق. غير عندي شوية برقوق. كاين كيما هاكا كاين الابيض. شوية من هذا. البرقوق. هي بزاف علينا.